Avec le CGNC, la compta générale n'est plus seulement un moyen de preuve ou un système nécessaire pour calculer l'impôt sur le bénéfice, elle est maintenant un service indispensable au service de l'information des dirigeants, des actionnaires et des tiers, à la fois pour prendre des décisions et pour permettre la comparaison des performances des entreprises. Donc, غيكون ان شاء الله كونتوني جديد ما كاينش في اليوتيوب اللي كنحاولوا نديتايو فيه لي كونسيبت باش ما تلقاش راسك غير كتحفظوا وتقدروا تدوزوا اي كونكور بلا حتى شي مشكل. دونك اليوم نحاولوا نديروا اون انتروداكسيون سامبل على لا كونطابيليتي جينيرال دو فاسون ابروفوندي. كاين بزاف د لي جون اللي ما كيبغيوش فيديو يكون اونتيرمون اون فرونسي، نشرح كل حاجه بالفرونسي ونعاودها اون عرب باش يكون ماكسيموم ديال الاستفاده. غيكونوا بزاف ديال الكلمات بوتيتر جداد عليكم اللي كنشرح، حاول تجبد فاش تنوطيها. Donc, Donc, après avoir défini la comptabilité générale comme étant un système d'organisation dans lequel des flux et opérations sont traduits en termes financiers, il reflète ainsi le patrimoine et les performances d'une entreprise qui peuvent tous les deux être analysés. Donc, أول حاجة قلت هنايا هو أنه la comptabilité générale est un système d'organisation ديال les flux et opérations. Donc, أول حاجة غادي تسائل هو شنو هو un flux. Le flux en comptabilité sont des mouvements de biens et services que se produisent dans une entreprise à un moment donné. Chaque flux a une valeur, un point de départ et un point d'arrivée. نعطيو مثال باش ندير شنو هو un flux. Par exemple, اي اوبيراسيون كدار وسط لونتربريز كيف ما كانت، بحال مثلا دار واحد لاشا د مارشانديز من عند واحد الفورنيسور لونتربريز ديالنا. مين كدير هاد الفلو جاب لينا واحد لا مارشانديز، هذيك لا مارشانديز راه عندها اون فالور اللي كترفليت في لا كونطابيليتي اون تيرم فينانسي بالفلوس بالدرهم، وعندها ان سونس. ها هو لو فلو ريال جاي من فورنيسور للشركه، والفلو مونيتير جاي من الشركه تخلص لينا الفورنيسور. دونك حنايا في لا كونطابيليتي كنحاولوا كاع هاد لي فلو و لي اوبيراسيون نغفليتيهم اون تيرم فينانس. اول بوين قلنا في لا كونطابيليتي قلنا شرحنا دابا لو بوين ديال شنو هو لي فلو اي اوبيراسيون. دونك هاد لي فلو اي اوبيراسيون قلنا لا كونطابيليتي جينيرال اي ان سيستيم دورغانيزاسيون كي اورغانيزي لينا هاد لي فلو اوبيراسيون. فاش كي اورغانيزيهم لينا في لي زيتا دو سينتيز. لي زيتا دو سينتيز ce sont des documents de synthèse, sont appelés encore les comptes annuels, sont les documents اللي كيجمعوا كاع داكشي ديال l'entreprise وكاع داكشي اللي عليها وكاع داكشي اللي خسرات وكاع داكشي اللي ربحات باش يخرج لينا واحد الريزولطا. وداك الريزولطا يقدر يكون ربح يقدر يكون خساره. داك الريزولطا كو سوا ربح ولا خساره كنخلصوا عليك واحد الضريبه. الا كان الربح فراه كنحسبوا لياس امبو سور سوسيتي على حساب ترونش ديال الشيفر دافير، وهذا الشيء غادي نشوفوه ان شاء الله في لا فيسكاليتي. وإلا خسرات فراه كتخلص او ميم طون واحد الضريبه عاوتاني واحد الضريبه كتسمى لا كوتيزاسيون مينيمال، وكتسمى عاوتاني لو سميك فيسكال، واللي سولون لا لوا د فينانس 2019 طلع من 0.5% ل 0.75% و 6% على لي بروفيسيون ليبرال، محامي ارشيتيكت ميدسان اكسيتيرا. غتقول لي حنا كنديروا هاد لا كونطا جينيرال كامله غير على ود باش نحسبوا الضريبه، هاد الروينه كامل غير على باش نحسبوا الضريبه للدوله. Avec le CGNC, la compta générale n'est plus seulement un moyen de preuve ou un système nécessaire pour calculer l'impôt sur le bénéfice, elle est maintenant un service indispensable au service de l'information des dirigeants, des actionnaires et des tiers, à la fois pour prendre des décisions et pour permettre la comparaison des performances des entreprises. Donc, أول حاجة قلت في هاد الهضرة كامل اللي قلت دابا دويت على لو CGNC. شنو هو لو CGNC؟ لو كود جينيرال نورماليزاسيون كونطابل هو القانون اللي كيحكم لينا الكونطابيليتي في المغرب. فيه دو بارتي. البارتي الأولى كتسمى النورم كونطابل جينيرال، فيها الشون دابليكاسيون، كاركتير فوندامونتو دو لا نورم، برينسيپ كونطابل فوندامونتو، organisation de la comptabilité, caractéristiques des états de synthèse et les méthodes d'évaluation. وعندنا الدوزيام بارتي اللي هي البلان كونطابل جينيرال دي زونتربريز. اون بريف كيف ما كاين قانون جنائي وكاين قانون ديال الاسره، فراه لا كونطابيليتي عندها قانون ديالها كيتسمى لو سي جي ان سي. ولو سي جي ان سي ان شاء الله نحاولوا نخصصوا لي فيديو خاص فيه. كيف ما قلت لكم فراه لا كونطا ماشي غير ان سيستيم اللي كنحسبوا به الضريبه صافي، و ان موين دو بروف قدام الدوله على الخدمه ديالك شنو هي وشحال كتربح بها. هي انكور واحد لوتي انديسبونسابل في ليكونومي كامله اللي بلا به ما يمكنش تزيد ليكونومي لقدام. جو ميكسبليك. مثلا انت عندك شركه مين كتمشي للبنكه تسلف، فراه خاص هاد البنكه تشوف ليطا دو سولفابيليتي ديالك ابارتيغ دو تي زيتا دو سينتيز. شنو هي ليطا دو سولفابيليتي؟ ليطا دو سولفابيليتي يعني القدره ديالك انك ترد الفلوس اللي تسلفتي كامله وفي الوقت اللي اتفقتوا عليه. حيت البنكه اللي شافت عندك القضيه ميته فراه ما كتثقش فيك. الا شافت عندك قضيه ميته فراه ما كتثقش فيك وكيصعب عليها تسلفك. اما الا شافت عندك القضيه مرحه وفلوس دايره
فراه كتسلفك شحال ما بغيتي، حيت عارفاك فلوسها غتردهم ليها بالضحك وفي الوقت. وكون ما كانتش الكونطا كره لا بنك ما تقدر تسلف حتى شي حد، وليكونومي تكون ميته، حيت ما كايناش ماس مونيتير كبيره كدور في ليكونومي بسبب قله لي كريدي بانكير. وباغ كونطخ الا بدات كتسلف بزاف فراه هادشي ولي تسبب لينا في لا كريز انترناسيونال ديال 1929 ولا كريز انترناسيونال بانكير ديال 2007 2008. دونك راه الكونطا اي بوكو بلوس من انها تكون غتحسب الضريبه ديال الدوله، كلشي محتاجه في ليكونومي ماشي غير لي بنك. حتى لي زاكسيونير باش يشريو من اسهم من عندك راه كيشوفوا لا كونطابيليتي ديالك، واش لاكتيفيتي ديالك مربحه ولا لا، ونشوف راسي واش نشري من عندك اسهم ولا لا. ولي ديريجون حتى هما كيحتاجوها باش ياخذوا دي ديسيزيون دانفستيسمون اي دو فينانسمون سور لا باز دو لور كونطابيليتي اناليز فينانسيير، باش انهم يطوروا من لاكتيفيتي ديالهم ويعرفوا واش لاكتيفيتي ديالهم باقا غادا تمشي، باقا غادا مزيانه ولا بدات كترجع للور. وهذا الشيء كيغفليتي لينا جوج ديال الحوايج، كيغفليتي لينا لو باتريمون اي لا بيرفورمانس دو لونتربريز. لو باتريمون شنو هو؟ Je m'explique. Le patrimoine désigne l'ensemble des biens possédés par une personne physique ou une personne morale à un instant donné. Personne physique ou إنسان عادي, une personne morale هي شركة. Il s'agit de tous les biens meubles et immeubles, des créances ainsi que des droits dont un individu ou une société est propriétaire. Un bien meuble ou immeuble. Un bien meuble ou un bien immeuble هو واحد البيان اللي ما كيتحركش, بحال مثلا دار, باتيمون, اي حاجة. لي بيان موبل هما لي بيان اللي كيتحركوا, بحال مثلا فراش, اي حاجه كتحرك. لي كريونس ولي دغوا, شنو هو الفرق ما بين كريونس و دغوا؟ لي كريونس هو ديك الفلوس اللي انا كنتسنى الناس, والدغوا هما الفلوس اللي كيتسانوني الناس. وكتسمى عاوتاني بس الكلمه اللي غادي تسمعوا عليها بزاف هي لا ديت, كتسمى اون ديت في لا كونطابيليتي جينيرال. دونك ان انديفيدو او اون سوسيتي اي بروبريتير. دونك يكون ان شاء الله كونتوني جديد ما كاينش في اليوتيوب اللي كنحاولوا نديتايو فيه لي كونسيبت باش ما تلقاش راسك غير كتحفظوا, وتقدروا تدوزوا اي كونكور بلا حتى شي مشكل. نستعنوا في الديبار بلوفراج ديال قباج وفي الشاري, نخدموا كونطا جينيرال, كونطا اناليتيك, اناليز فينانسيير, جيستيون فينانسيير, بروبابيليتي ستاتستيك, كونطا ابروفوندي, دروا كوميرسيال ودروا دي زافير. كانت هذه انتروداكسيون السيري ديالنا ان شاء الله. الا بغيتي نكملوا خلي لينا ان بوس بلو, خلي لنا ان كومونتير موتيفون, بارطاجي لا فيديو مع تي زامي. بيس اوت.